بصوا بقى يا جماعة وركزوا معايا. عشان اللي بتعمله رابطة الأندية مع النادي الأهلي عشان ياخد الدوري أو حتى يدخل بطولة أفريقيا، حاجة صعبة جدا وحاجة مش مفهومة، حاجة عقلي مش عارف يفهمها. دلوقتي احنا كنا المفروض في الجولة الرابعة الأهلي وبيراميدز هيلعبوا الساعة 8 واحنا وإنبي هنلعب الساعة 8. قال لك إيه؟ نلعبوا الزمالك يلعب الساعة 5، فاحنا لعبنا الساعة 5 في النهار وفي عز الحر. جينا في الجولة الخامسة لعبوا انبي وبيراميدز الساعة 5 في عز الحر، ولعبونا احنا والاهلي الساعة 8. طبعا مفيش تكافؤ فرص بربع جنيه. المفروض بقى الجولة الثالثة النادي الاهلي يلعب الساعة 5 والزمالك وبيراميدز هما اللي يلعبوا بالليل زي ما حصل في المطوشة كلها، عشان يبقى ده حق ربنا. لا بقى، رابطة الأندية فاتت. يعني احنا في الجولة الرابعة كنا المفروض نلعب 8، لعبونا 5. بص، لا، رابطة الأندية راحت خلت التلات مطوشة يحدد لاحقا. يعني انت يا اهلي احنا معاك وما تشغلش بالك، واحنا في ظهرك هنظبط لك الدنيا احلى ظبطه. ما تشغلش بالك يا اهلي، اعمل انت اي حاجه. عايز الماتش 8 هنخليه، عايز الماتش 5. دلوقتي بقى في تكافؤ الفرص، بقت كل المطوشه الساعه 8. بيراميدز 8 والزمالك 8 والاهلي 8. ونعم تكافؤ الفرص والله. والله حسبي الله ونعم الوكيل فيكم اقسم بالله. وبرضه الاهلي هيبقى تالت الدوري ومش هياخد حاجه يا فشله.